السلام عليكم ورحمة الله خوتي متتبعين من المجهول. أنا جبت لكم الهمزة بالنسبة للبياعة والشراية اللي كاينين في جميع المدن المغربية. اللي بغى يبيع ويشري في التمر العادية راه عندنا منها خير الله. أنا راه ما عنديش، لكن الصديق اللي حدايا راه هو اللي ودي دير الفيديو. اللي بغى طون ولا جوج راه غادي نصيفطوه له إن شاء الله، ولا يجي لعندو، ولا المهم نشوفوا له طرق مزيانه ان شاء الله. غير ما تنساوناش الاخوان، جزاكم الله خيرا. ولا اول مرة تشوفني دير معاك ديك abonner، شجعوا هاد الناس ديال الرشيديه، نزيدوا شوية في اليوتيوب. ها هي الاخوان السلعة، اللهم بارك. هذه راها تمر عادية، تمر عادية. انت شوف، انت الاخوان شوف تمر عادية والرقيقه، راه ماشي غليظة، لكن هذه ديال المسكين. هذه اخوتي راها دايرة ب 17 درهم اونص. يلا اللي بغى العشاء ديالو ها هو هنايا 17 درهم اونص. شوفوا تبارك الله، 17 درهم اونص تمر، اللهم بارك، تمر عادية. ولا اي واحد شاف الفيديو مثلا وبغى غير ما ياكل، الاخوان راه حنا غنصيفطو في البيرو ديال الغزالات، غنصيفطو من 20 كيلو للفوق. حيت شحال من واحد اخوتي فيكم تيقول لي من المجهول راه حنا بغينا غير 4 كيلو، 4 كيلو غادي نمشي انا نديماري الطوموبيل، غادي نخسر غير مازوت باش نوصل للبيرو ديال الغزالة. donc دير راسك في بلاصتي انت ولا انت اختي. المهم بغيتي انت 4 كيلو، حاول تشوف الجيران، حاول تشوف بزاف ديال الناس. واللي بغى السلعة الاخوان يصوني عليا، راه تنخلي لكم الرقم ديالي في العنوان. شحال من واحد تيقول لي راك ما خدمتيش معايا، ما صيفطتي ليا والو. الا كنتي كتكلم معايا في الواتساب ميساجات، راه ما راه بزاف ديال les messages والله ما نشوفهم. حاول تصوني على خوك، وإلا ما صيفطتلكش حسبني انا ماشي راجل. انتم الاخوان التمر العادية راه هي هذه، هي هذه. وبالنسبة للاخوان هاد الفكوس الرقيق، هاد الفكوس الرقيق كرتونة، ها انتم شوفوا شحال فيها، فيها كيلو و900. هادي راها دايرة ب60 درهم. برع راسك وبرع وليداتك اصاحبي، وجبد الفلوس من المنطقة، برع راسك، الخير موجود. تبارك الله السلعة راه موجودة. تواصلوا مع اخوكم مول المجهول. وبالنسبة للاخوة المجهول، ها انتم الاخوان هذا راه مجهول حرش، ها انتم ها هذا راه مجهول حرش، هذا مجهول حرش. هذا غادي نصيفطو لخويا ولا اختي ب35 درهم. حنا حيدنا لكم 5 دراهم ديال السوق اللي هنايا. هذا غادي نصيفطو لك انا ب35 درهم. انت ما عليك غير ما تنساناش like، جزاكم الله خيرا. ما تنساوناش like، حاولوا تشجعونا. انتم بغيتي طون من هذا ولا جوج ولا 20 ولا 40 ولا 50 ولا 60، حاول تبارطاجي للعائلة. راه الا دازتكم هاد بالمناسبة راه تمر ان شاء الله، الا زادت شوية غادي تغلى وما غاديش تلقى الجهد ديالها، والجهد الى جاد الله سبحانه وتعالى. انتم الاخوان طولت عليكم الفيديو الله اعلم، لكن باش نعطيكم توضيحات اخوتي. انا جبت لك همزه، هذا 35 درهم. هذا هو الفيديو ديالنا. خوينا واحد الشريبه لهلا يحرق فيك شي. امين. ما تنساوناش الاخوان، احنا تنباليو للناس. ها انتم راه بحال التحت بحال الفوق. ارى الله يرحم لك الوالدين. انا راني مخلي السلعة لهي ديال المجهول ديالي، لكن شفت هذا جايبه الاخوان التمر العادية، داكشي علاش، حيت الاغلبية ديال الناس وصاوني على العادية، انا جبت لكم العادية. العادية والله الا عادية الناس. ها انتم الاخوان، شوف على عينك. غادي نمشيو نسولو لكم شحال المجهول هنايا. شحال وصل هذا عبد الصمد؟ تفضل. هذاك 45 درهم. 45 درهم الفكوس. هانتوما تبارك الله. حط تمر. هذا 45. قريب 100 شحال؟ قريب بالفم. قريب بالفم. شحال؟ 100 كيلومتر. 70 كيلومتر. حيت عارفها ولدي. ولا الريصاني هذاك؟ جيب لنا دور لنا دور هكا دور هكا. صورنا اللي هكا باش هاك صورنا اللي خليك تما. هذا داك السكوت اللي تما حدا. فره. ها هو تما. ما كاينش؟ ما كاينش.